السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا بحال البارح 15 أكتوبر 1983 انطلقت من مدينة مارسي سكون أبل لا مارش دي بور. لي بور هو مصطلح يطلق على المهاجرين اللي الأصل ديالهم من شمال إفريقيا، أي من المغرب، تونس والجزائر. إذا انطلقت هذه المسيرة من مدينة مارسي في أول الأمر ب 32 مشترك بهدف الاحتجاج على العنصرية ضد هذه الشريحة من المجتمع، العنصرية اللي كانت منتشرة بشدة في مختلف جوانب الحياة، إلا أن السبب الرئيسي اللي خرج هاد المحتجين هو الإحساس ديالهم بعدم الأمان، لأن عناصر الأمن والشرطة في ذاك الوقت كانت كتقتل بسهولة شديدة المهاجرين من أصول شمال إفريقيا، وغالبا ما كان القاتل يعني هذا العنصر ديال الأمن ولا الشرطة لا يعاقب. انطلقت المسيرة من مارسيليا ب 32 مشترك أو محتج، ووصلت إلى باريس في 3 ديسمبر 1983 بما يزيد على 100,000 مشترك. ما فيهمش فقط غير لي بور، بل انضم إليهم كل من يؤمن بقضية المساواة، ومنهم فرنسيون بيض وفرنسيون سود، وكان ما يجمعهم هو الإيمان ديالهم بأن الوضع خصو يتبدل، وهاد المهاجرين هادو خصهم يتمتعوا بمستوى من الحقوق يسمح لهم باش ما يموتوش على ايادي الامن والشرطه بكل سهوله وبدون عقاب. اللي كان واقع في فرنسا في داك الاعوام هذيك بحال اللي كنشوفوا من مره لاخرى في الولايات المتحده الامريكيه. هي اذا كنت اسود في الولايات المتحده الامريكيه فعندك واحد الاحتمال كبير باش يقتلك رجل امن، وهذا الشيء شفناه بليزيور فوا في هذه الأعوام الأخيرة. وكانت الحوادث من هذا القبيل كثرت بزاف، إلى جانب مظاهر أخرى من العنصرية الواضحة. ففي 1972 بوليسي فرنسي كيغوت في وجه شاب من أصول مغربية سميتو محمد دياب، و il crie en disant oui je vais tuer ta sale race، وغيتيري فيه وغادي يقتلو. في مرسيليا في 1980 رجل أمن غادي يقتل شاب مغاربي آخر اسمه الهواري بن محمد، وغادي يقول له سوسوار جي لا غاشيت فاسيل. والناس صحاب هاد الولد هذا اللي مات غادي يسمعوا هاد لا ديكلاراسيون ديال هاد رجل الأمن. وأحداث أخرى كثيرة وخطيرة من هاد النوع اللي سجلتها فرنسا. اذا منين غادي يوصل هذا الوفد ديال لا مارش دي بور، غادي يوصل لباري، غادي يستقبلوا الرئيس اللي كان في ذاك الوقت واللي هو فرانسوا ميتيرون. غادي تحاول الحكومه الفرنسيه باش تعالج الموقف، وطبعا غادي تخرج واحد العدد ديال القوانين اللي كتجرم العنصريه، يعني العنصريه غادي ترجع لان كريم. وغادي يبداو بعض الملامح ديال التسامح في المجتمع الفرنسي، وغادي يتبنى الحزب الاشتراكي هاد القضيه ولا لاكوز ديال هاد لا مارش دي بور، وغادي يخرج واحد المنظمه سميتها SOS راسيزم اللي كانت مشهوره في هاد لي زاني 80. الا ان هاد المشاركين وهاد المتظاهرين غادي يفهموا من بعد بان الحكومه او الحزب الاشتراكي بهاد لا مانوفر ديال لا ميزون بلاس ديال SOS راسيزم كان باغي غير يفولي امورتير هاد الحركه هادي، لان الحركه كان عندها واحد الصيت انترناسيونال سمعوا بها الدول والدول كامله ديال اوروبا والدول ديال العالم. اذا ابخي هاد القضيه، ابخي هاد لا مارش دي بور،
غادي تحسن واحد شي شويه الوضعيه ديال هاد المهاجرين ولا اطفال ابناء المهاجرين. الا ان غادي يوقع واحد الحدث في 1986 اللي غادي يفجر القضيه من جديد، وهي موت ولا قتل الشاب مالك أوسيكين على يد الشرطة الفرنسية إثر احتجاجات على واحد القانون اللي غادي غتخرجوا الوزارة الأولى بالنسبة للطلبة. إذا هاد لامور هادي سيتي لامور دو ترو، وغادي تلزم على الوزير الأول اللي كان في ذاك الوقت الان دو فاكي الى الاستقاله، وغادي تسحب المشروع اللي جبد هذا الاحتجاج كامل، وحتى هذيك الشرطه ديال باش تقمع الاحتجاجات تم حلوها. اذا غادي يحاول المجتمع الفرنسي من بعد هذه الاحداث هذه كامله باش يتعايش بين مختلف شرائح المجتمع. غادي ستطفو الى السطح واحد لو كونسيبت اللي كان في هذه الاعوام هذه، يعني الثمانينيات والتسعينيات، لا فرانس ديال لي بلاك بلومبور. وغادي تستطع فرنسا بواحد الفريق ديال كرة القدم ليكيب ناسيونال فرانسيز، بواحد الفريق اللي 90% او 95% ديال اللاعبين اللي فيه يا اما من اصول افريقيه ولا من اصول شمال افريقيه. فغالبيه هاد اللاعبين بحال مثلا زين الدين زيدان، مارسيل دوساي، ليليام تورام، باتريك فييرا، كريستيان كارامبو، تيري اونري، لاعبين من اصول افريقيه ولا شمال افريقيه. كما ان حتى اللاعبين اللي كانوا اوروبيين هما من سافودير الاصول ديالهم ماشي فرنسيه ولكن من دول الهجره. فمثلا روبير بيريس الاصل ديالو اسباني برتغالي، يوري جوركايف الاصل ديالو ارميني، الان بوغوسيان الاصل ديالو ارميني، دافيد تريزيغير الاصل ديالو ارجنتيني. لي دو سول جوور اللي لعبوا المونديال وغلبوا المونديال ديال 1998 بهاد لو كونسيبت ديال بلاك بلومبور هو لورون بلون وديدييه ديشان. اذا واخا هاد اون فادير هاد الطفره ديال التسامح وهذا، الا ان فرنسا غتبقى دائما كتعيش واحد الحاله ديال العنصريه اللي كيحسوا بها سواء السود، ولكن بالخصوص هاد لا جينيراسيون لي نوفيل جينيراسيون ديال المهاجرين من شمال افريقيا. فهاد المهاجرين من شمال افريقيا لوريجين ديالهم يا اما كانت فرنسا مستعمره البلدان ديال الاجداد ديالهم وجاو ملي خرج الاستعمار، بحال مثلا الجيري، يا اما فرنسا جابتهم من بعد لا دوزيام غير مونديال، لان فرنسا كان خصها اعاده البناء ديال فرنسا، يا اما جابتهم لاحقا في سكون ابل لي 30 غلوريوز. يعني كانت واحد 30 عام من بعد الحرب العالميه الثانيه اللي كان فيها النمو اقتصادي كبير، وكانت فرنسا واوروبا كامله خصها اليد العامله اللي كانت كتمشي تجيبها خصوصا من شمال افريقيا، لان اليد العامله الوطنيه في اوروبا كامله لم تكن كافيه. اذا هذه الهجره هذه اللي جات اكطويلمون دابا عندهم الاطفال ديالهم والاحفاد ديالهم لا 4 جينيراسيون. الا ان حتى هاد لا 4 جينيراسيون اللي خالقين فرنسا، يعني كاينين اللي بعض منهم ما كيفهموش يهضروا حتى العربيه، كاينين بعض منهم اللي مسلمين غير شافوا اجدادهم والديهم كيصليو، هذا مقطوعين زعما على الحضاره، على اون فادير لا سيفيليزاسيون ارابو مسلمان. مي الفرنسيين مازال كيعتبروهم دي فيس ديميغري، تو سامبلومون حيت سميتو محمد ولا حيت عنده سميه اكونوتاسيون عرب ولا اكونوتاسيون من شمال افريقيا. واش المشكل مازال مطروح لحد الان؟ واش كنظن بان المشكل ازداد خطوره،
والمشكل مازال مطروح لحد الان، ودابا زاد تطرح بواحد الخطوره كبيره ملي كاينين دي بيرسوناج اللي كنشوفوهم في الاعلام الفرنسي، دي بيرسوناج بحال إريك زمور، بحال جون ميسيا، وهاد لي بيرسوناج اللي كيكرهوا الاسلام بشده وكيقولوا بان المشكل ديال هاد المهاجرين هذا هو الاسلام، لان كيشوفوا بان الاسلام il n'est pas compatible avec la république ديال فرنسا. هاد مثلا إريك زمور كان تو سامبلومون سيتي كان صحفي في لو فيغارو، ومن بعد خدم كرونيكور ولا بوليميست في واحد البرنامج شهير سميتو اون ني با كوشي. ورغم أن العدالة الفرنسية أدانته بالعنصرية والدعوة إلى الكراهية، إلا أن القنوات الفرنسية تتسابق عليه باش تعطيه برامج غير هو بوحدو، وكيبقى كيهضر وكيبقى كيعبر على هاد الأفكار ديالو اللي مالوغوزمون كتبغيها ولا كتبغي تسمعها واحد الشريحة كبيرة ديال الفرنسيين. فإريك زمور كيكره الاسلام وكيكره نبي الاسلام محمد صلى الله عليه وسلم، وباغي يمنع هاد المهاجرين من الاصول شمال افريقيا باش يسميو بالاسماء ديال جدودهم ولا مثلا محمد ولا. وكان عنده واحد الحادث شهير مع واحد لا كرونيكوز دوريجين ماليين سميتها حفصاتو، يعني حفصه. السيد الا اغريسي قال له تو سامبلومون يماك لا مير ديالك غلطت ملي سماتك حفصاتو، كان خصها تسميك كورين. فرنسا خصك يكون عندك سميه ديال لو كالوندري، سافو دير سميه ديال لي سان ديالهم، سافو دير كريستوف، فرانسوا اكسيتيرا. الوغ كو هو إريك سميه سكونديناف ما دخلاش في لو كالوندري فرونسي. اذا إريك زمور كيهضر لونغور دو جورني في وسائل الاعلام الفرنسيه على الاسلام اللي كينتشر بشده، كيهضر على لو غران رومبلاسمون، يعني هاد المهاجرين من شمال افريقيا غادي ils vont remplacer la population française، الوغ كو العدد ديالهم فرنسا فيها واحد 70 مليون نسمه. العدد ديال هاد المهاجرين ما كيفوتش 4 ولا 5 ولا 6 المليون كاع، سافو دير سو ني ميم با، ما وصلاش ميم با واحد 5 ولا 7%، الا انه يرى بان صافي هاد الناس هادو غادي رومبلاسيو لي فرونسي. وكيشوف بان بدات الحرب الاهليه لان المهاجرين هادو ملي كيمشيو لواحد الحي كيجريو على لي فرونسي، هو il ne prend pas en considération que هادوك لي فرونسي اللي كيكونوا ساكنين تما ملي كتكون اون اسونسيون سوسيال، سافو دير كيبداو كيحسنوا الظروف الحياه ديالهم، ما كيبقاوش باغيين يسكنوا في احياء شعبيه، كيمشيو يسكنوا في احياء اللي كتسمح لهم المداخل ديالهم باش يسكنوا فيها. لا، هو كيقول بان هاد المهاجرين ذوي الاصول لشمال افريقيا ملي كيجيو كيسكنوا بيناتهم وكيطبقوا الشريعه وما كيبقاوش البنات يخرجوا وما كيبقاوش هذا. اذا هاد لي بيرسوناج بحال هادو كيسمموا الافكار ديال الفرنسيين. ودابا اكطويلمون هاد إريك زمور طالبينو الناس باش يتقدم للرئاسيات، وهو غادي يرشح راسو للرئاسيات. ودابا اكطويلمون لي سونداج دوبينيون كتنصبوا ب 17%، يعني هو الاول. يعني اليوم اذا كانت الانتخابات في فرنسا اللي غادي يدوز لو دوزيام تور واللي يقدر يفوز بالانتخابات ديال الرئاسه هو إريك زمور. اذا هذه واحد النظرة سريعة على اللي كيعيشوه المهاجرين من ذوي الأصول شمال إفريقيا، رغم هاد لا مارش دي بور اللي قاموا بها في سنة 1983، إلا أنهم مازال كيعيشوا صعوبات كبيرة جدا، والآتي سيكون أكثر خطورة، لأن شفنا كيفاش فرنسا سور لو بلان مونديال انترناسيونال بدات كتخسر المنصب ديالها، ما بقاتش قوه عظمى، رجعت قوه انترميديير، اون بويسانس موين، بدات كتخسر. شفنا كيفاش الولايات المتحده الامريكيه دات لا دي مارشي بلا ما تقدر ترياجي، دات لا
لو مارشي ديال الغواصات ديال استراليا، دات لها لو مارشي ديال الطائرات ديال سويسرا، شفنا كيفاش كتحداها تركيا، شفنا كيفاش يعني هادشي هذا كامل كيخلق واحد النقاش اون انترن، لان الفرنساويين مبليين بهذه القضيه ديال شكون حنا، واش حنا نو سوم دي غالو رومان. هذه خلاها لو جينيرال دو غول قالنا بان حنا نو سوم اون غاس بلانش دو ريليجيون كريتيان. يعني كيبقاو يطرحوا هذه الاسئله والنقاشات ديالهم كامله في هذا الاتجاه هذا، وهذا سيشكل خطر على التعايش ما بين الفرنسيين ذوي الأصول الكاثوليك مع الفرنسيين الآخرين، لأن هاد اللي خلقوا لا تخوازيام كاتخيام جينيراسيون راه كيتعتبروا فرنسيين. راه بارفوا كتلقى بأن هاد الناس هادو ما بقاش عندهم علاقة مع الدول ديال الأصل ديال الأجداد ديالهم، مثلا تونس ولا الجزائر ولا المغرب، ولكن باقي الفرنسيين كيسميوهم دي فيس ديميغري ولا دوريجين إيميغري. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.